السلام عليكم يا اخواتنا وحبايبنا في كل مكان. معاكم ابو سيف الصيادة. احنا النهارده بقى يا جماعه طالعين رحله تسقيط، معانا اخويا احمد عطيه واخويا عماد الجرار. ان شاء الله باذن الله النهارده يومنا نادي، وابقوا معانا وان شاء الله اللي جاي احسن. اول مره النهارده بقى يا جدعان اهو احنا داخلين اهو. كفاءه يا جماعه الراجل ده مفيش منه اتنين. انا الكاميرا عليه والنبي. ايوه الراجل اللي تحت في البيت ده قاعد زي بدور في البير. دلوقتي الراجل ده اول مره يطلع، بس سنداله يا جماعه، هو تعبان شويه بس الحمد لله هيفوق، وباذن الله هيطلع من المرة. اكتر من السمك. المهم السمك، المهم المتعه. ايوه المهم احنا مش المتعه. طالعين عشان السمك، عشان بكتير. بالنسبه ده الكلام ده بالنسبه لينا. طبعا اللي جاي احسن ان شاء الله. هم نقف في الاخر. النهارده متمتعين. نور ابو نور انا سندال، خلي بالك ها. ويابا اظبط مجالك بقى بالكلام. ولا بنعمل ايه ولا بنطلع الفلوس اللي في جيبنا. ايوه يابا، ولا بتطلع فلوسنا نرجع ولا بالتسجيل. سجايرنا ولا اي حاجه. يعني رجاله سناديل اهو. احنا نبطل مننا ثلاثه. طبعا اخواتي انا اللي ماسك الدفه، طبعا انا اللي سايق النهارده. طبعا معايا عم العربي هناك اهو رامي القلب اهو. النهارده يومنا ان شاء الله باذن الله نادي، وهنصور لكم حاجه وانتظرونا باذن الله. الفيديو اللي جاي بولتي وهنمتعكم باذن الله ان شاء الله. يا ريت ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير للفيديو، ويا ريت تبقى سبسكرايب وفعل زر الجرس. انتظرونا خد يا حبايبي. واخد 4 سمكات. 4 سمكات واخد 4 دنسات. لا مش كبير عمري. يعني توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يكن من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق، سيأتي به الله العظيم لما جبنا حاجه ما بتخليناش، خلي بالك بقى تروح نفسك ازاي. ايش ماشي هوديها. وان شاء الله باذن الله تنزلونا غدا باذن الله. هيبقى فيديو بولتي، اوعدكم ان شاء الله ان هو هيبقى ممتع جدا. انتظرونا واللي جاي احسن ان شاء الله. ويا ريت ما تنسوش دعمكم للقناه بلايك وتعمل سبسكرايب للقناه وفعل زر الجرس. انتظرونا غدا ان شاء الله. النهارده
يا جدعان